السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا، متابعين أثاث ثقة، خوتنا إن شاء الله كالعادة نمسيو عليكم بالخير. واليوم دايما مع أثاث ثقة الجديد تاع جديد، الله يبارك. اليوم جبنا لكم فيديو خاص ب les bahuts خوتنا. دايما المتابعين الأوفياء تاعنا يسجلوا إعجابهم، يسجلوا تعليقهم مع الاوائل، الله يبارك. اصحاب التعليقات الاولى، اصحاب التعليقات اللي هما المتابعين الاوفياء تاعنا، نشكركم جزيل الشكر، ورانا نتابعوكم فردا فردا، ورانا نرد لكم باذن الله فردا فردا. هكا احبابنا، اليوم جبنا لكم هذا les modèles خاوتي تاع les bahuts، les bahuts خوتنا غير جديد خوتي، و les prix هايلي بزاف. راه معايا خويا وليد. مرحبا بكم في اثاث ثقه، كما وعدناكم les bahuts، les salons كاين جديد. البارح درنا لهم les salons، درنا لهم les arcs، اليوم جبنا لهم les bahuts، نعاونوهم باذن الله حاجة بحاجة حتى يعمروا كاع دارهم. ما كاش كاع مشكل هكذا. والعشيه ثاني كنزيدو نديروا لهم live شباب على les salons. ان شاء الله، ان شاء الله نفرحوهم باذن الله جميعا. خاوتنا اليوم ان شاء الله راح نشوفوا les bahuts. نبداو بهذا الموديل اللي دخل جديد. هذا الموديل خاوتنا كما راكم تشوفوا فيه nouveau modèle، فيه 1 متر 80، متر و80، جاي من تحت كما راكم تلاحظوا عالي على الارض. le bas تاعو فيه trois portes، فيه المراية تاعو اللي بزاف هايلة. تفضلوا خاوتي، فيها هذا le motif اللي راهو هنايا في الزجاجة ب la couleur noire، متحوف بزاف. même خاوتنا شوفوا في الاعلى l'encadrement تاعها كامل راهو en bois. هكذا احبابنا، فيها قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. هذا le bahut فيها قاعدة زجاجيه. هاو لكم le hêtre، هاي لكم la finition، الخدمة تاعو بزاف متقونه. في ال 1 80 راح يتحف لكم بزاف داركم خاوتنا. درك نشوفوا المحتوى الداخلي تاع le bahut. اخ وليد، لو كان تساعدني نفتحوا لهم les portes تاع هذا ال bahut. الاخ عبد الرحمن. الله يبارك. ليتسا. ليتسا بليتسا bien sûr. كيما راكم تشوفوا عندكم لهنا étagère، وهنا ثاني étagère، وهنا ثاني étagère، تقدروا تقلعوهم en cas تجي عندكم حاجة اللي عالية. وهذاك خاوتي اللي راهو tiroir. افتح خويا وليد le tiroir هذاك، الله يحفظك، بارك الله فيك. هنا tiroir toujours بال rail. بال rail glissante كيما راكم تلاحظوا. وكي تشوفوا كي نغلقوا كلش خاوتنا، نغلقوا كلش يعاود يتشكل التصميم مع le tiroir. شفتوا خاوتي هذيك اللي ال patinage اللي راه en bois يتشكل شباب مع le vide اللي بين tiroir وال porte. السعر تاع هذا ال bahut خاوتي اللي en bois hêtre، نفكركم في dimensions اللي هما 1 متر 80، هو 11 مليون 800، ب 11 و800، ونساعدوا خاوتنا. مرحبا بكم. هذا ال bahut حاليا راه متوفر في محل اثاث الثقه، nouveau modèle jamais شفتوه من قبل، ورانا هنا باش نفرحوكم. الناس تتحوس des bahuts في des dimensions اللي كبار. هذا ال bahut خاوتي ندير لكم dimensions تاعو parce que ما شاء الله كبير، فيه 2 متر 30، فيه 2 مترات و30، كبير ما شاء الله. كما راكم تلاحظوا من الاعلى عند عفوا هنا القاعدة تاعو راهي en marbre بالرخام خاوتي. الرخام هذايا راهو هنا كما راكم تشوفوا يلمع، الله يبارك. الجودة تاعو لاباس بها كما راكم تشوفوا. عندكم هنا المراية تاعها ثاني، l'encadrement كامل en bois hêtre بخشب الزان. شوفوا même la finition هايلة بزاف، و produit local و produit تاع بلادنا، و la garantie toujours مع محل اثاث الثقه. شوفوا même les côtés تاعو بزاف متقونين، même le bas كالي لوح، الله يبارك. هذا ال bahut الناس اللي عندهم لي تساع، الناس اللي عندهم les villas، عندك صالون كبير، هذا هو ال bahut اللي يخرج عليك. قلنا فيه 2 متر 30، وال prix تاعو بعد ما نقولوا واش فيه الداخل نقول لكم le prix. نشوفوا les tiroirs تاعو، les tiroirs تاعو شحال واسعين، واسعين ما شاء الله. يعني اذا عندك لي تساع علاش لا يكون عندك هذا le bahut في دارك. عندكم من تحت quatre portes، شوفوا les portes، شوفوا même le bas تاعو راه بال multipli، les portes كامل يتغلقوا بالذكير. هايل هايل بزاف هذا ال bahut خاوتنا. السعر تاعو هو 13 مليون 800، ب 13 مليون و800، ورانا هنا نساعدوكم فيه، نساعدوكم في النقل، نساعدوكم في التركيب تاعو. رانا هنا احبابنا ماشي مشكل كاع. ما تنساوش غير الاعجاب والدعم، حنا نمتعوكم بالاثاث وانتم متعونا بالتفاعل تاعكم وبالاتصالات تاعكم، بارك الله فيكم. عندكم ثاني هذا الموديل يدخل جديد، غير جديد مع محل اثاث ثقه. الله يبارك. هذا كامل خوتنا بفضل الله عز وجل وبفضل تعليقاتكم، انتم تطلبوا منا جديد وحنا رانا هنا باش نوفيوكم اي حاجة جديده. عندكم ثاني هذا الموديل، الله يبارك، شوفوا شحال فيه من tiroir الداخل. الناس اللي تحب les tiroirs، فيه quatre tiroirs من الاعلى، اربعة les tiroirs، نشوفوهم les tiroirs تاعو. عندكم من الاعلى ثاني المراية فيها هذا les motifs على شكل حرف V، هنا رايحة هاك ورايحه هاك. L'encadrement toujours en bois hêtre، قاعدة زجاجيه بزجاج noir، وهم ليكم les tiroirs تاعو toujours بال rail glissante، يتغلقوا facilement. هذا ال bahut يرفد لك خير ربي، ها يتغلق facilement tiroir. اجي شاب الاخ عبد الرحمن. Bien sûr، même تحت حلهم l'espace اللي كاين في les portes، فيه quatre portes ثاني. Les dimensions تاعو normalement فيه 2 متر، خلوني نقرا برك معاكم. فيه 2 متر، ايوا فيه 2 متر. والسعر، شوفوا القسمة من تحت، شوف يرفد ما شاء الله. هذا راه بين 2 متر 30 ولا 80، سما 2 متر. رانا نشوفوا لكم كامل الحلول على حسب l'espace اللي عندكم. هذا السعر خاوتي تاعو اللي هو ب 12 مليون و800، ب 12 مليون 800، ب 12 و 800. وكالعادة رانا هنا باش نساعدوكم ونفرحوكم، واي حاجة تحتاجوها رانا هنا خاوتنا. هاو ليكم le hêtre، هاو ليكم التصميم تاعو، toujours حاجة في ال simple ما تملش. عندكم ثاني خاوتنا هذا الموديل، اللي يحب واحد يحب حاجة في ال galbé، حاجة في ال bombé، هاو ليكم هذا الموديل اللي ثاني بال hêtre. شوفوا les côtés تاعو كيفاش مخدومين، شوفوا les côtés تاعو، شوفوا la finition، الله يبارك، le reflet تاع الضوء يبان فيه ما شاء الله. هذا ما يثبت la finition تاعو. والسعر خاوتي هو 11 و 800 وفيه 1 متر 80، يدير 11 و 800 خاوتي وفيه 1 متر 80. نشوفوا خاوتنا المحتوى الداخلي تاعو. تفضل خويا وليد. كما راكم تشوفوا المحتوى الداخلي، عندكم تحت des étagères ب le chant تاعهم اللي بزاف هايل، وهاي لكم la finition. تستاهلوا كل خير خاوتنا. ومن الاعلى عندكم فيه trois tiroirs، هذو هما les trois tiroirs تاعو، مازال ما داروش même pas les boutons، حاجة في جديد الله يبارك. Surtout المراية تاعو بزاف هايله. شوفوا خاوتي المراية تاعو، هذا l'encadrement راهو en bois hêtre، surtout هذا le motif اللي راهو هنا، هذا ينسق بين حاجة moderne وحاجه كلاسيك. Même الاخ في la finition ثاني شابه. قلت لهم ال reflet تاع الضوء راه يبان وليد. ونشكر جميع واحد الان علق وسجل اعجابه في هذا الفيديو، بارك الله فيكم. يزيد خاوتي نديكم لهذا le bahut اللي معروف عند محل اثاث ثقة وما زلنا نجيبو منه، و bahut اللي يستاهل. سمحوا لي برك الضوء، le reflet تاع الضوء بزاف contre-jour، نسيت كيفاش نبينه لكم هكذا يبان مليح. هذا ال bahut خاوتنا اللي راهو ثاني les dimensions تاعو فيه 1.80، 1 متر 80. شوفوا الخدمة تاعو هنايا في les côtés، هذه la couleur تاعو، كي نقرب لكم يظهر احسن. فيه كيما راكم تشوفوا في une porte على اليمين و une porte على اليسار و deux portes في الوسط plus un tiroir. اخ وليد لو تساعدني نورو لهم المحتوى الداخلي تاعو لانه شيء يهم المتابعين تاعنا. شوفوا les étagères كامل ب le chant ب l'aluminium. هذا بزاف يسقسوني علاش نديروا هذا ال papier collant، باش parce que كي مونطيو هذو ما خاوتنا هذا le chant هذا نديروه باش يثبت حتى كي يوصل عندك تنحيه، ماشي معناتها هذا راه شاد بهذا ال papier collant. عندكم ثاني في الوسط، شوفوا كيفاش القسمة في les côtés، قسمه ما شاء الله. وعندكم le tiroir toujours بال rail glissante، الله يبارك، صحة و finition مع محل اثاث ثقة. واجمل حاجة في هذا le bahut هي المراية تاعو. علاش؟ Parce que زادوا لها هنايا هذا les côtés تاعها ب la couleur noire، بالزجاج في ال noir، متقون متقون متقون. خوتي السعر تاع هذا le bahut هو 11 مليون 800، 11 مليون 800. ورانا هنا باش نساعدوا خاوتنا وحبابنا ومتابعينا الافاضل. دوكا خاوتنا نزيدو نطلعوا الطابق العلوي ونزيدو نشوفوا d'autres modèles. هكا احبابنا خوتي، بعد ما كنا في الطابق السفلي الان انا في الطابق الاول. كما راكم تلاحظوا خوتنا راه toujours. مزين ب les tables salle à manger، ب les salons. مرحبا بكم في محل اثاث الثقه. وكاين ثاني الطابق الثاني اللي فيه ثاني les chambres à coucher، فيه les salons. خيرات خيرات خيرات. اللي جبتكم هذا ال bahut هذا اللي معروف عند محل اثاث الثقه، بصح دخل بتصميم جديد. هذا ال bahut كنتو شفتوها معنا من قبل، عفوا، الان راكم تشوفوا فيه تصميم جديد. علاش؟ هذا الزجاجة خاوتنا راهي في la couleur noire وراهي جاية داخله و encadrée كامل بال bois. فهمتوا خاوتي؟ هذا هو التحديث اللي فيه. la couleur ثاني تختلف شوية كيما راكم تلاحظوا. l'encadrement تاعو راه en bois hêtre، بخشب الزان. خويا وليد، نورو لهم même الداخل، les portes، المحتوى الداخلي. نعم اخ عبد الرحمن. في deux portes على اليسار كيما راكم تشوفوا، فيها l'étagère بزاف شابه، فيها le chant تاعها اللي راه en bois. عندكم ثاني على اليمين ثاني étagère ما شاء الله كبير. هذا ال bahut خاطنا فيه 2 متر 20، فيه 2 20. حاجة شابه وصحيحه اخ عبد الرحمن، solide. الله يبارك. الحمد لله، تنجم تكوندانيها. bien sûr، فيه هنا une serrure باش يتكوندانا خاوتنا. عندك لهنا les tiroirs اخ عبد الرحمن. ثم كاين quatre tiroirs. كاين quatre tiroirs. ربعة les tiroirs وبرايه bien sûr. حاجة شابه. هايل هذا، هايل هذا ال bahut. اذا عندكم لي تسع، bien sûr، دائما شوفوا اذا عندكم لي تسع. حنا جبنا لكم في ال 1 70، في ال 1 80، في 2 متر 20، في 2 متر 30، حتى 2 متر 30. الله يبارك، شغل خزانه. لا، عندكم حتى ثاني 2 متر 30. الله يبارك، عندكم هذه l'argenterie تجي معاه. هذا l'argenterie خاوتي راهي تجي معاه. اللي يحبوا un ensemble de bahut argenterie، هذه هي l'argenterie تجي معاه. جاية من الداخل خاوتنا، فيها واحد، زوج، ثلاثة ب le bas تاعها، يولوا اربع طبقات، ومن تحت ثاني عندكم وين تخزنوا هكذا. احبابنا، السعر تاع هذا l'ensemble راهو بسعر هايل ب 19 و800، ونساعدوا خاوتنا. رانا هنا باش نساعدوكم هكذا، نساعدوكم فيه très très bien. مالك الاتصال، ورانا هنايا. عندكم هذا le bahut اللي شخصيا يعجبني بزاف. علاش؟ على le style flammé اللي فيه، مخدوم flammé. خاوتي، ما راحش تتعبوا كامل باش تصيبوا une table basse كيما هو، مش راح تتعبوا كامل ثاني باش تصيبوا une table salle à manger في ال flammé. les dimensions تاع هذا ال bahut هما 1 80، 1 متر 80. toujours المراية تاعو جاية عاليه، encadrée en bois، مخدومة flammé، فيها une porte على اليمين و une porte على اليسار و deux portes في الوسط تحتها صغار و deux tiroirs. سما راح تصيبوا فيه كلش كلش كلش. bien sûr خاوتنا، يجي لهنايا ب les étagères في les côtés تاعو. هاو لكم les tiroirs toujours بال rail glissant، معناتها مهني مهني مع محل اثاث ثقه. السعر تاع هذا le bahut خاوتي هو هذا 11 مليون 800. 11 مليون 800، 11 مليون 800، ونساعدوكم خاوتي، رانا هنا باش نساعدوكم. نزيد لكم un autre modèle اللي راه في ال 1 متر 70، في 270. هذا ال bahut بزاف هايل خاوتي، فيه trois portes كيما راكم تشوفوا، وفيه هنايا un tiroir، قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. هنا l'encadrement تاع المراية تاعو ثاني en bois hêtre، وفيها هاد les deux motifs اللي جايين متوازيين، بزاف شابين خاوتي. ونذكركم ب les dimensions تاعو، فيه 1 متر 70. شوفوا هناك فاش مخدوم، مخدوم bombé. اخويا، لو تساعدني خويا نفتحوا les portes تاع هذا le bahut باش يبان من الداخل ثاني. شوفوا la finition، خدنا متقونه. بارك الله فيك خويا وليد. وهناك عندك un tiroir. تسمى رانا نسيو كيفاش درنا لكم تاع اللي فيهم quatre tiroirs، اللي فيهم un seul tiroir، اللي حاب يخبي في tiroir اكثر. رانا هنا باش نكونوا في بلاصتكم وباش نفكروا في بلاصتكم، باش نوفركم في بلاصتكم. خاوتي، السعر تاع هذا le bahut هو ب 11 مليون و800، وكالعادة رانا هنا باش نساعدوكم، رانا هنا، المساعدة كاينه كاينه. كما قلت لكم خاوتي، مرحبا بكم في المحل، دائما معنا جديد، وتابعونا كما العادة في ال live تاعنا، تابعونا ثاني في الانستغرام. بارك الله فيكم، ما تنساوش كالعادة الاعجاب والنشر والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.